راهي هي c'est un concept américain في les années 20 و 30. اللي يحب يكمل في الاتجاه هذايا، فقط نعلمكم اللي راهي امريكا هي اول دولة عملت les bombes atomiques، اللي راهي في هيروشيما برك عملت 120 ألف ميت، قتلت 120 ألف في 9 ثواني، ومن بعد خلطوا عليهم 80 ألف. ولا راهي عملت 1.5 مليون في الفيتنام، وراهي في l'Amérique latine، وراهي في الحروب توا. donc انا بالنسبة لي اللي نقترحوا عليكم ما مش كونكم توليوا des super-héros، mais كونكم توليوا بشر، بشر تحبوا وتخموا في الارض وتفكروا في الارض، اللي الارض qui est en train de souffrir معناها. donc ماذا بيا كون الكل نتجهوا الاتجاه هذا للانسانية وللبشريه. الاغنية الاخرى اسمها ديما ديما.